السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم عندي في القناة. اليوم ان شاء الله نقترح عليكم البقولة بعد ما غسلناها وقطرناها منها تقطر. ايوا هي الوالده ديالي كتقطعها كتطقطقها، هي كتقطعها. وربي يخليكم الوالدات ديالكم اللي عنده حيين واللي ماتوا الله يرحمهم ويوسع عليهم. ومن بعد ما قطعناها منها في الطنجره وعملت منها البطاطا تغلي، هي شويه د الملح مع الماء، طلقتها في الماء والملح وخليتها حتى طابت كطيب مزيان. كطيب مزيان وكنغطيوها وخليها نفس شويه باش ما تفيطناش، هي كتفيط كتبدا تغلي كتفيط. وهنايا قطرناها، هنايا من طابت عملتها تقطر، بقيت كنتكي عليها مزيان باش يهبط منها ديك الماء ديالها. قطرناها مزيان. ودابا غندوزو نعدلو الشرمولات البقول. عندي هنايا القزبر والثوم مدقوقين، شويه معلقه الفلفل الغبره ومعلقه الفلفل ومعلقه الكمون وشويه د الملح. غنعملوهم يتقلوا شويه ديك الساعه غادي نزيدو عليهم البقول ديالنا. ودابا ملي تقلات لنا الشرموله ديالنا غادي نزيدو عليها البقوله. وكل واحد والطريقه ديالو في البقول، انا شارك معكم الطريقه ديالي. نتمنى تقبلوا عليا هذه على الاطباق د ولاد الشعب وصافي. هذا الدراويش دابا الشتوى انا كتعجبني فيها البقول، كيعجبوني البقول. انا واليتهم شويه، واليتهم انا وشويه ولاتهم الوالده ديالي. خرجنا كنزيد عليهم هادو، كنزيد عليهم الزيتون كحل وواحد شويه د الليمون مقطع هكذاك، نزولو القشره ونزيدو عليه ونخلطو. ونزيدو عليهم واحد الكباب، هذا الكباب هذا كيجيو حميمطين كيجيو مزيونين. وغادي نزيد عليهم الحار، نسيت الحار كيلددو. اللي كيعجبو الحار، اللي ما كيعجبوش ما يعملوش. غادي نزيد عليهم شويه زيت الزيتون. ها زيت الزيتون كيشكلهم مزيان. ونخليهم يشربوا ديك القامه وديك الشيء، ديك الساعه نطفيلو. وهذا الطويجن ديالنا د البقول بعد ما نوجدو هما ها كيف كيجيو.